يا هلا وغلب الأمارات، ازيكم يا أحلى اخوات؟ يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول الأول، نقول بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليك حبيبي يا رسول الله. ازيكم أحلى اخوات في الدنيا؟ تعالوا ندعو لبعض الأول ونقول ربنا يرحم أمواتنا وأموات المسلمين، ويشفي كل مريض ويرزق كل مشتاق بالذرية الصالحة، وفك كرب كل مكروب، واصلح حالنا وحالكم. قولوا آمين يا رب العالمين، اللهم آمين يا رب العالمين. دخلنا بقى في المعمعة والشغل والتنظيف، والله المستعان. دعواتكم لنا بصلاح الحال، دعواتكم ربنا يعيننا ويعينكم ويحقق لكم كل اللي بتتمنوه، اللهم امين يا رب العالمين. دي الاوضه اللي عندنا اللي هي اوضه المعيشه تحت، كانت البلاط بتاعها كسر، وهي كانت اصلا كل بلاطه من ناحيه يعني وكده. المهم كانت معموله اي كلام يعني. المهم ربنا قدرنا دلوقتي، كسرناها وعملناها زي ما انتم شايفين كده. طلعنا الركنه بره وطلعنا كل حاجه، وزي ما انتم شايفين بقى كسرنا البلاط وعملنا بلاط تاني. هو مش شلنا البلاط وكسروه عليه كده وبلطوا عليها يعني. عايزه اقول لكم دي ما بعد المعمعه. عايزه اقول لكم شوفوا الحمام، الله المستعان. دعواتكم لينا بالله عليكم ان ربنا يعيني ويقويني واقدر يعني ان انا اقدر اكمل في اللي انا فيه، الحمد لله اللهم لك الحمد. هنا بقى زي ما انتم شايفين شلنا البيبان، وفي بيبان غيرناها في المكان يعني. يمكن انا ما صورتش كل حاجه، بس انتوا عارفين يعني ايه صاروخ ويعني ايه بلاط ويعني ايه بقى الحاجات العفر وكده. شوفوا الركنه، والله العظيم خايفة عليها جدا جدا، بس يلا الحمد لله ان شاء الله كل حاجة بأمر الله وتوكلنا على الله. كل حاجة هتتعمل وكل حاجة ان شاء الله ربنا يقدرنا ويعيننا وننظفها ونخليها زي الفل. التراب في كل مكان في كل حتة، مهما غسلت ده التراب دخل الرئتين، مش هيدخل المطبخ والضلف يعني. هنعمل اكتر من كده، الله المستعان. شوفوا المروحة، مش مشكلة والله العظيم. على قد ما انتوا عارفين ان ده شقة وتعب وهدد حال، بس والله العظيم ببقى مبسوطة ان انا انجزت حاجة. ان انا مثلا كنت عايزة اصلح حاجة واتصلحت الحمد لله. تنظيف ان شاء الله هنض. شايفين الحمام ده؟ انا الوقت هخش الحمام هيطلع لكم فل شمعة منورة. دخلت الحمام خليته خد حمية العيد الصغير والعيد الكبير ومولد النبي ورجب وشعبان ورمضان وكل الحميات. وديته مستشفى الصدر. عملت له كل الجلسات، سقف وحيطان وارضيه وكل. انا مسكته بقى بالخرطوم، ودي المشيه اللي بتحط اعزكم الله قدام الحمام، خليته فل شمعة منوره اكنه لسه جديد. شايفين حتى الباب اتغسل واستحمى وخد حميه العيد. عايزه اقول لكم نوطين تاني مش مشكله، نغسله تاني نغسله، ما فيش عندنا مشاكل. مسكته بقى بالفرشه ومسكته خليته زي الفل. قلت بقى عشان حمام لو حد دخل وكده يبقى نضيف، والاسمنت كمان ما يمسكش في الارضيه بتاعته. نخش على الكبير بقى الا وهو المطبخ. انا كنت بغسل المواعين، وبعدين كل ما اغسل المواعين الاقي المواعين اتطربت تاني، وانا ما عملتش اي حاجه ولا اكن عملت اي حاجه. كان في هنا قهوه وكنا بنعمل العين الصغيره. البوتاجاز عندي مايل شويه كده وما فيهوش حتت سد كده، فالقهوه فرط وراحت على العين دي، والعين كانت والعه فاتحرقت. عايزه اقول لكم ان انا ساعه ما شفتها انا بكره البوتاجاز يكون وسخ اقسم بالله. وراها لما نضفها هتشوفوا دلوقتي. المهم قلت هغسل مواعين، لا ما ينفعش المواعين، لان اصلا السبت اللي في المواعين والحاجات دي كلها مليانه تراب. انا عايزه ابدا بالبوتاجاز عشان هولع على اكل الاول، هي حاجه سريعه كده علشان اللي يجي ياكل وانا بقى اشتغل. انا قعدت يعني يوم غسلت المواعين. هنشوف مع بعض بس. زي ما قلت لكم انتوا شفتوا الاوضه كده كده سايبينها لما تنشف. لسه بقى الكهرباء هيجي يكسر في الحيطه ونعمل شويه حاجات. الموال طويل يعني، لا تقلقوا لا تقلقوا، احنا عايشين. وطول ما احنا عايشين الله المستعان، ربنا يعيننا ويعينكم ويعين كل واحد على حاله، اللهم امين يا رب العالمين. فجبت السبت بتاع الخضار اللي انتوا شايفينه ده، وعبيت كل المواعين اعزكم الله الوسخه كلها فيها لحد لما اخلص بقى، لان الصفايه والرخامه عايزه تتغسل. ما انا مش هغسل واحط على حاجه مش نظيفه، ما ينفعش. فالمهم فضيت كل المواعين وشلت اعزكم الله البواقي اللي فيها كده، وبعدين غسلت الحوض. بقول لكم ان انا عندي 2 اسفنجه، واحده للحوض والبوتاجاز والحاجات دي، وواحده للمواعين. هنا بقى دي بتاعه الحوض بقى والبوتاجاز والكلام ده. كل ده هيتغسل، بس قلت اول حاجه اغسل البوتاجاز عشان لما اولع على الاكل البوتاجاز يبقى نظيف. لما انت هتطبخي يا نور وهتوسخي البوتاجاز، لا ما هو انا ما زودش المبله طين بقى اعزكم الله، واسيب البوتاجاز يتحرق كمان. المهم بخيت البخ ده، قلت بخ اللي انا هبخه بقى ده ما ينفعش. هاتي بنتي ميه بصابون انقعي برضو. لقيته لسه جامد كده، كانت القهوه نشفت بجد. فالمهم قمت عامله بقى، هتشوفوا دلوقتي. جبت الفرشه اللي هي
السلك دي او الحديد دي، الفرش اللي هي بتتباع طقم مع بعضه ده. بعد ما رشيت بس وسبت 5 دقايق كده، وبعدين قمت جبتها قعدت ادعك كده ولقيتها برضو الجنب. انا سبتهم سبت البوتاجاز يبوش، عمال غسلت الحوامل بقى والحاجات والعيون هشيلها واغسل الحاجات دي. جبت اللهلوبه برضو لقيتها لسه ناشفه، قمت بقى مسخنه ميه في الكاتل، والميه السخنه بصراحه هي اللي نظفت البوتاجاز وخلته زي الفل. انا دعكت شويه كده بالفرشه زي ما انتم شايفين، وبعدين بقى شلت الميه اعزكم الله اللي مش نظيفه دي، وبعدين حطيت بقى ميه سخنه اهو. بس ما سبتوش الا لما خليته عروسه كأنه لسه جاي من المعرض. هتشوفوا دلوقتي يا ينتهي البوتاجاز. لا ما انا ما هنضف، يعني هنضف مش هنضف خلاص. تلاقوني ريحت بقى وقعدت وحطيت رجل على رجل بقى، وقلت يلا الدنيا تخرب ما تعمر. ربنا يسترها يا رب وعدها على خير. المهم زي ما انتم شايفين بقى شلت الميه اللي هي اللي مش نضيفه ده عشان اشوف ايه البواقي وايه اللي مش باقي يعني. رغم ان انا حاطه تحته حته بلاطه صغننه كده، بس البوتاجاز عندنا مايل ناحيه كده، وبعدين البوتاجاز كله مسطح ما فيهوش فاصل كده. بقى في بوتاجازات فيها حدود كده فواصل كده، دي لا. المهم ندعك برضك ما فيش فايده، زي ما قلت لكم قمت حاطه بقى شويه ميه في الكتل كده، وبعدين قمت حطاهم عليه. بصراحه دي اللي نضفوه وخلوه زي الفل، اللي مسكت قلبه وعيونه وكل حاجه. هشيل برضك ايوه العيون دي كلها الوقت برضك عشان اغسلها وانضفها. حطيتها في الحوض وغسلت الحوامل بتاعته وخليته بصراحه زي الفل. هنشوف دلوقتي انا عملت فيه ايه اهو. لا يأس مع الحياة ولا حياة مع اليأس. احنا كده كده شغالين والله المستعان، وربنا يعيننا وقوينا. عايزه اقول لك والله العظيم البيت اللي انا قاعده فيه ده خد من جتتي. لو احنا عندنا 7 طبقات، هو خد تقريبا 4 طبقات. فاضل لنا ايام 3. الله المستعان. الحمد لله، الحمد لله على نعم ربنا علينا، الحمد لله على الستر، الحمد لله على كل حاجة حلوة في حياتنا. اللهم ديما علينا نعمة واحفظها من الزوال يا رب العالمين. نبقى جبنا المية السخنة بقى وكبنا في العيون وكبنا على البوتاجاز وديله ما ترحمه زي ما انتوا شايفين كده. والله يا انت النهارده لن استسلم ابدا. المهم ايه رأيكم بقى في البوتاجاز؟ خليته فل شمعة منورة، عيونه وحديد ووش والازاز وكله والزرار وكله خليته زي الفل. بسم الله ما شاء الله. اطبخ بقى وانا مرتاح، وكمان غسلت الازاز دون وخليته زي الفل. اطبخ بقى كده وانا مزاجي رايق ومرتاح. الاول هعمل شويه مكرونه، وعملنا بطاطس وكان عندنا باقي لحمه يعني وكده، فقلت اسرع حاجه اعمل ايه، اعمل لهم شويه مكرونه. حطيت شويه زيت وحطيت معلقه خل، وحطيت بقى معلقه صلصه عشان كنت حاسه ان الطماطم يعني مش كتير قوي. احط بقى معلقه صلصه كمان، وبعدين احط الطماطم تتسبك. وانا بغسل المواعين حطيت المكرونه سلقتها وكده يعني. اكيد كلنا عارفين سلق المكرونه يعني حاجه مش اختراع يعني. المهم لو وصلتوا المكرونه قولوا ان احنا وصلنا للمكرونه. لايك اشتراك كلمه طيبه تترد لكم بالمثل. هو انت بتأمرونا يا نوره؟ لا والله ما بأمركم، بس بفكركم يعني. خلونا نفتكر كده مع بعضينا ان احنا لازم نحط اللايك الحلو بين ايديكم، كومنت منكم حلو كده يترد لكم بالمثل. صلوا على النبي في الكومنتات، انا اخد حسنات وانتوا تاخدوا حسنات، وكلنا نلم كده شويه حسنات كده تقعد لنا في حياتنا. ربنا يديم عليكم النعم والستر يا رب العالمين، اللهم امين. هنا بقى قلت مغسل بقى الصفايه اللي هحط فيها المواعين، واغسل الرخامه اللي تحت الصفايه عشان لما اصفي المواعين يبقى مكانها كده. عايزه اقول لكم ان الضلف عايزه تتنضف، بس انا مش هنضف الضلف لان انا عندي لسه شغل. بس انا عايزه انضف اللي قدام اللي انا هشتغل فيه عشان اعرف اعيش بهدوء يعني، اعرف اطبخ بنظافه، اعرف اشتغل، اعرف اعمل الحاجات دي كلها. غسلت الصواني اللي على الحوض، غسلت النص ده كله، لسه النص التاني. هغسل بقى الازاز كمان، هوريكم الازاز بالعلبه اللي انا بحطها او السبت اللي انا بحط فيه الازاز اللي بنشرب فيها ميه. مسكتها كلها غسلتها. عايزه اقول لكم ان الميه فيها صابون سايل وفيها نقطه كلور. غسل المواعين ومعقمه ومخليها زي الفل. الازاز كانت بتبرق والله العظيم. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك اهو. يمكن انا ما ابص ورايا بلاقي الدنيا لسه مكركبه، بس مش مشكله اهو. غسلت كل الازاز ونضفتها وروقتها. انا اسفه يا جماعه لو يطلع لكم صوت في الشارع، بس والله غصب عني انا مش عارفه يعني اقعد اسجل فيه. المهم هنا بقى جبت كل اللي في المطبقيه، هغسل الاطباق والكوبايات وهلمع كله يعني. بس اكيد انا مش هغسل معاكم المواعين دي، لان لو غسلت معاكم المواعين ده عايزه اقول لكم ان دخلت المطبخ من الساعه 1 طلعت الساعه تقريبا كده 8 9 بالليل. والله
يلا الله المستعان. هنا زي ما انتم شايفين كده كل المواعين انا غسلت الاول بقى الاطباق والمعالق والكوبايات والحاجات دي، ولسه بقى الحلل، يعني دي كميه حلل بقى وحاجات، حتى الحلل اللي كانت مغسوله. هنا بقول لكم المطبقيه كمان غسلتها وغسلت كل اللي فيه، النضيف الوسخ اتغسل وكله زي الفل. دي كمان مواعين كانت مغسوله اغسلها تاني لانها كلها تراب. ودي حله كان مطرحها رز حطها بوش كده. ودي المكرونه عملتها وانا واقفه كده اهي، بسم الله ما شاء الله. هي الاضاءه بس عندي اللي وحشه، فانتوا شايفينها بيضه، بس هي ما شاء الله الطماطم بتاعتها كانت حلوه قوي ما شاء الله، اللهم بارك. يعني انا بقول لكم ان هي مفلفله وزي الفل. ارجع بقى تاني كده اللي نشوف هنعمل ايه. انا يمكن هعمل الحاجه واوريها لكم قبل وبعد، لان انا الموضوع كان معايا كبير والله. هنا بقى شوفوا دي الرخامه بقى بكل اللي على كل ده يتغسل. شلت الحاجات اللي على الترابيزه، المواعين اللي على الترابيزه كلها، ومسكت الترابيزه. شوفوا بقول لكم كلها تراب، مسكتها بقى بالليفه والصابونه ومسحتها ونضفتها، لانها هصفي عليها الحلل. هفرش فوطه كده او اي مفرش او اي حاجه، وبعدين هصفي عليها المواعين، يعني اغسل الحلل واحطها عليها زي ما انتم شايفين كده. مسكت الحلل بقى غسلتها اهو، بقول لكم ان انا غسلت الترابيزه، هتشوفوا مكان الميه كمان. ومسكت الحلل دي غسلتها ونضفتها وكفتها عليها او قلبتها يعني عشان تنشف. انا ما بحبش عين المواعين لما تكون ناشفه. بقول لكم بالفوطه دي بقى مسكت كده ونشفت الترابيزه وحطيت عليها الحلل. هرجع بقى للرخامه دي، الرف بالرخامه كله هيتغسل وتلمع كلوركس الوان وصابون وكلور كله زي ما انتم شايفين. الطبق ده كده مليان صابون. همسكها بقى غسلتها، شوفوا الرخامه، شوفوا بقى بعد ما غسلتها دي بعد بقى كل حاجه اتغسلت، المعالق الصغيره، البرطمانات، الفانوس، كل ما انتوا شايفينه ده اتغسل واتلمع. حتى الكرتونه دي كمان اتمسحت، الكاتل كمان اتغسل واتلمع واتنضف، وكل حاجه بقت بربرب اهو. مسكت كل حاجه، والرف غسلته والحيطه وكله اهو. بقول لكم كمان العلب، شوفوا على الميه مسكتها دعكتها وغسلتها ونضفتها وخليتها زي الفل. الشاي والقهوه والسكر وكله. هنا بقى كمان الرخامة اتنضفت وبقت زي الفل. نروح بقى على القسم التاني في الحوض بتاع المطبخ عشان برضك ننضفه. هنا بقى قسم البهارات بقى، واللي هي دي شوفوا البرطمانات عاملة ازاي. وهاخد بقى كل اللي على الرخام برضك بتاعة المعالق والبهارات وكله زي ما انتوا شايفين كده. كل ده هيتشال يتحط في الحوض يتغسل، والرخامه تتغسل وتتنضف وتتلمع. الحاجه الوحيده اللي فضلت حله الرز دي، لان كنت سخنت فيها الرز فكان يعني نشف في ارضيه الحله شويه. هنا بقى زي ما انتم شايفين، تعالوا بقى شوفوا بعد ما اتغسلت بسم الله ما شاء الله. غسلت برطمان والرف بتاع الزيت والحاجات دي والعلب وكل حاجه. علبه المعالق دي كلها اتغسلت واتنضفت، سكاكين ومعالق كلها اتغسلت واتلمعت وبقت زي الفل. الرخامة والحيطان والحوض والحنفية اغسلها وكله. هنا بقى الحاجات اللي اتصفت عندها مكانها، حتى الفوط دي كمان اللي استخدمتها نقعتها في كلور، والفوطة اللي بمسح فيها دي كمان غسلتها ونشرتها عشان تنشف اهي. دي ببقى احب اعلقها كده لو ايدي مبلوله ميه ولا حاجه وراح على ناحيه البوتاجاز همسك حاجه، احب امسح ايدي فيها. عايزه اقول لكم ان كده الفيديو معاكم خلص.